أمرنا في أول وحيه اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. وعلينا أن نقرأ القرآن والسنة. يقول الله تعالى لنا في قرآنه: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. قال علي رضي الله عنه في تفسير هذه الآية: قوا أنفسكم يعني علموا أنفسكم الخير. الخير هو القرآن والسنة، الخير هو الدين وجهد الدين. علموا أنفسكم الدين وجهد الدين. وأهليكم علموهم وأدبوهم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تعلموا القرآن وعلموه الناس. يا أهل القرآن، هذه مدرستكم المحمدية لتبليغ القرآن والسنة. قد أسست لتعليم القرآن والسنة. السنة هي تفسير القرآن، السنة هي حياة نبينا صلى الله عليه وسلم. يا أهل القرآن والسنة، مدرستنا المحمدية تعلمنا القرآن والسنة. مدرستنا المحمدية